أورانج تقدم لكم اي تيك باش تقعدوا ديما على باج، ما تفلتوا حتى نوفوتي تكنولوجيك وتكتشفوا لي ميور اكسبيريونس ديجيتال. معاك في التكنولوجيا، معاك في اللي تحبوه. مرحبا، اهلا وسهلا بكم. موعد جديد مع اي تيك على قناه الحوار التونسي. موعد نبداوه اليوم مع اورانج تونس اللي نظمت ان ايفينمون جديد، ايفينمون اسمه 6 to 8. الايفينمون هذا يعاود يرجع في دورته الثانيه، وكالعاده موضوع تكنولوجي يتم التطرق ليه في اورانج ديفلوبر سنتر. كنا حاضرين في الرونديفو هذا، تابعوا الروبورتاج. البلوك تشين يصنفوها اليوم كأحد أبرز التكنولوجيات في العالم، وواحدة من التندونس تكنولوجيك اللي عندها تأثير في العديد من القطاعات، وتأثيرها باش يكبر أكثر وأكثر في المستقبل. في أورانج ديفلوبر سنتر موعد جديد مع 6 to 8، ليفينمون الشهري الجديد المخصص للحديث على أبرز التندونس تكنولوجيك. ان ايفينمون يفتح أبوابه للحديث على البلوك تشين ووجوب الاهتمام بالنوع هذا من التكنولوجيا. في صالة مليانة دي بروفيسيونيل دي ستوديون جاو باش يعملوا الميزة جور وين ماشي العالم هذا. ليفينمون تقسم على مجموعه من لي زاتوليي اللي امنوهم دي سبيسياليست في البلوك تشين، لكن ايضا في الكريبتو ماني، وخاصه الكلام على الامباكت نتاع الكريبتو ماني في العالم، وخاصه زاد على الاقتصاد التونسي. J'étais invité aujourd'hui pour présenter un peu la technologie blockchain, essayer de la démystifier à l'audience, et j'étais vraiment agréablement surpris par le niveau des questions, par le niveau de compréhension au niveau de l'audience. J'ai aussi profité pour faire une démo live d'une application décentralisée que j'ai développée, que j'ai déployée sur les réseaux testnet de Ethereum. Le thème d'aujourd'hui, c'était blockchain, un sujet qui me passionne عنده برشا سنين. اليوم جاو برشا عباد، c'est ce qui m'a agréablement surpris, les femmes برشا عباد جاو et qui s'intéressent au sujet. Je salue et à la limite je remercie Orange pour cette initiative. Non pas parce qu'on croit en la technologie blockchain ou la غيره، mais على خاطر la nécessité de ce débat. قبل ما نحكيو blockchain ولا البيتكوين ولا الحاجات هذوما الصعاب الكل باهيين ولا خايبين لينا، هيت نحكيو فيهم ديجا ومن بعد كل واحد يخرج برايو. J'étais invitée اليوم par Orange Developer Center باش نحكي على blockchain et les différentes implémentations. J'étais agréablement surprise وقت اللي لقيت le nombre نتاع العباد اللي étaient très curieux, ils ont posé des questions pertinentes, et aussi par la qualité نتاع les autres intervenants, les autres interventions. كيف وكيف بقية les événements تاع اورانج 6 to 8 سبيسيال بلوك تشين كان فرصة للانتراكتيفيتي، للبريزونتاسيون، ان روتور ديكسبيريونس هام مع التفاعل مع الببليك اللي يسأل في محاولة منه باش يغطس أكثر وأكثر في عالم البلوك تشين. العباد الكل تحكي على البلوك تشين، هذه كانت فرصه باش واحد يجي يشوف التوانسه كيفاش خدموا بالبلوك تشين، كيفاش معناها نجموا حطوا الكونسيبت تاع البلوك تشين في القانون التونسي. البلوك تشين ان سوجي تري اجور. البلوك تشين اللي وراه برشا من لي فينومين تكنولوجيك كيف الكريبتو ماني وابرزها البيتكوين، تم التطرق ليها في 6 to 8 ثري بالكونتوني كيف ما تعودنا مع اورانج ديفلوبر سنتر. اورانج اللي عندها اكبر كوميونيتي دو ديفلوبور في تونس تهدف لجعل اهم التكنولوجيات تحت تصرف الكوميونيتي نتاعها، كو سوا نظريا عن طريق دي زيفينمون كيف 6 to 8 او تطبيقيا عن طريق دي بروجي قاعدين يتخدموا في اورانج ديفلوبر سنتر. حركية كبيرة ياسر في تونس فيما يخص الستارت اب، في انتظار المسابقة على ستارت اب اكت، القانون المنظم للخدمة نتاع الستارت ابور في بلادنا. على كل الحركية هذه عن طريق دي زيفينمون، منهم ليفينمون اللي تم تنظيمه من تونيجين ستارت ابس في اول الجمعة هذه في المشتل، ان ايفينمون يحكي على الايكو سيستيم انتربرونيريال في تونس وكيفاش الافاق بالنسبة للسيكتور هذا. كنا حاضرين في الايفينمون، تابعوا معنا اولى محطاتنا في تيك نيوز. في انتظار انه يتعدى ستارت اب اكت، القانون المنظم للستارت اب في تونس، برشا حركيه فيها توضيح للرؤيه بالنسبه للخدمه نتاع الستارت اب في بلادنا. لحد الان ما فماش وضوح وما فماش حتى معلومه صحيحه فيما يخص عدد الستارت اب.
أنواعها، أنشطتها، قداش تدخل فلوس وغيرهم. كل الأسئلة هذه باش تلقى الجواب متاعها مع تيس اندكس أو الاندكس متاع لي ستارت اب اللي أعلنت عليه لاسوسيسيون تونيجن ستارت ابس بالتعاون مع الفونداسيون فريدريك نومان من أجل الحريات ولا بي. اندكس تم تقديمه يوم الثلاثاء الفارط في ندوة صحفية في المشتل. من جملة الحاجات اللي فكرنا فيها أنه بما أنه نحبوا نعطيه صوت للإيكو سيستيم انتربرونيال هو أنه نعطيه صوت يكون ستركتوري ويكون في شكل سيانتيفيك شوية، علمي شوية. ومن جملتهم من جملة الأفكار اللي فكرنا فيها هي تونيزيان ستارت ابس اندكس هذايا، واللي هو مجموعة من لي زانديكاتور اللي باش يفون نو رونسيني باش يفسرونا ليكو سيستيم انتربرونيال شنو هو وضعيته توا، قداش فما من ستارت اب، شنو هو اللي الزون لوفي دي فون ولا لا، علاش لا، اذا كان شنو هما لي زاندستري اللي فما، شنو هما العوائق والمشاكل اللي فما اكسيتيرا اكسيتيرا. C'est un outil de mesure de l'impact des startups التوانسة في l'économie et aussi تقييم تاع لي ستارت اب على البزنس انفايرمنت ولا مناخ الاعمال نتاعهم. اليوم اون فا لو لونسي ان شاء الله، وان شاء الله باش يخرجوا هذا الريزولتا نتاعهم. هذه اونتر معناها في باش عملت الميثودولوجي ولا في لي فاز دو كونستركسيون دو لاندكس ولا في ان سيرفي اللي هو الى كوفير اكثر من 320 ستارت اب. ارقام مهمه بالنسبه للستارت اب في تونس توري مدى الصعوبه اللي يلقاوها بالنسبه للعيش، لكن زاد توري مدى البوتنسيال بالنسبه للستارت اب هذوما. 45% من الستارت اب عندهم الامكانيه انهم يغطيوا المصاريف نتاعهم. الستارت اب هذوم يعملوا ان شيفر نتاع اكثر من 30 مليار من المليمات ويمثلوا 1000 موطن شغل. 58% يصدروا للخارج، 20% لاوروبا، 21% لافريقيا، 7.5% للشرق الاوسط و5% لامريكا الشماليه. 28% فقط من الخدمه نتاع الستارت اب تتعمل في تونس. التي اس اندكس وضح الرؤيه فيما يخص الستارت اب في تونس وكشف قداش مازال ينقصنا من مجهودات كبيره باش نوليو لا ستارت اب نيشن اللي نحلموا بها. في العالم شهر بالضبط مازال يفصلنا على الكونفرنس بتاع فيسبوك F8 ايام 1 و 2 ماي في كاليفورنيا، وديجا المشاكل ما زالت تلاحق في الريزو سوسيال نمبر 1 بعد فضيحه المعطيات الشخصيه نتاع كامبريدج اناليتيكا وبعد التراجع نتاع الاسهم نتاع فيسبوك في البورصه. الريزو سوسيال نتاع مارك زوكربيرغ قرر انه ياجل الاعلان على لي زونسانت كونيكتي نتاعو. التاجيل يمكن يكون للخريف القادم. لي زونسانت كونيكتي نتاع فيسبوك هما بالاساس دو موديل ايكيبي باكران 15 بوس يخدموا بالريكونيسونس فوكال، موديل فيه ريكونيسونس فاسيال فيا ان كابتور فوتو مع بوسيبيليتي انك تكونكتي لونسانت على الكونت فيسبوك. ما هو منتظر من فيسبوك في الاف 8 هو اكثر كلام على خطوات منتظره لحمايه المعطيات الشخصيه نتاع المستعملين نتاعو. ايامات بعد ما اعلنت على البي 20 والبي 20 برو، هواوي قيدت ان بروفي نتاع اكران بليابل. خطوه ماهيش مفاجاه لكنها مهمه. ماهيش مفاجاه على خاطر هواوي من قبل اكدت انها عندها ان بروجي نتاع اكران بليابل في لي لابس نتاعها، ومهمه لانه براءه الاختراع هذه تعني تكنولوجيا جديده بالنسبه للزيكران بليابل. نذكركم انه فما قائمه طويله نلقاو فيها سامسونج، ابل، هواوي، مايكروسوفت، ال جي وسوني يحكيوا على دي سمارت فون اكران بليابل. برشا من المختصين يراو انه 2019 هو العام اللي باش يخرجوا فيه لي زيكران اللي يتطويو على اثنين. 27 مارس كينوت من غير طعم من عند شركة أبل. أبل اللي غادرت المقر متاعها وعملت الكينوت متاعها في شيكاغو، ركزت الكونفرنس متاعها على الإدوكاسيون وأعلنت على برودوي وحيد هو الآيباد. آيباد الكبرى متاعها 9.4 بوس، ماهيش آيباد برو لكن تحمل نفس الديزاين. بالنسبة لخاصية الآيباد هذيا فيها ان إكران فول اتش دي، مصورة 8 ميجا بيكسل، 2 جيجا دو رام والبروسيسور A10 فيوجن. الحاجة الوحيدة هو انه الآيباد هذيا كومباتيبل على الابل بنسل. ابل ناوية ان تخلي الآيباد متاعها برودوي هام للاستعمال في وسط المدرسه. هاك علاش حكيت على لي بروجي نتاعها الموجهه للإدوكاسيون، وحكيت على الميزاجور نتاع سويت بيروتيك نتاعها اللي نلقاو فيها دي زابليكاسيون كيما بيجز ولا كينوت باش يولي كومباتيبل على ابل بنسل. شكرا لكم على حسن المتابعه. اي تيك تعاود ترجع لكم غدوه مع اخبار تكنولوجيه جديده كالعاده تلقاوها على قناه الحوار التونسي. الموعد توا مع دقيقه اورانج. في الامان. تحب تكونكتي وين ما تكون وبسهولة؟ تعرفش اللي أورانج توفر لك اليوم لي نوفو باك كلي سيمبلي بريبيي.
افيك لي باك سيمبلي تنجم تشارجي الكليم تاعك ابتداء من دينار وتكونكتي ديريكت وين ما تحب وقت ما تحب. كي تلم 30 دينار دو ريشارج عندك لي ليميتي من 11 متاع الليل ل 8 متاع الصباح. مع لي باك كلي سيمبلي متاع اورانج كونكتي بسهوله. معاك في اللي تحبه. أورانج تقدم لكم اي تيك باش تقعدوا ديما على باج ما تفلتوا حتى نوفوتي تكنولوجيك وتكتشفوا لي ميور اكسبيريونس ديجيتال. معاك في التكنولوجيا، معاك في اللي تحبوا.